ما مش عارف. نسيتها. لا مش عارف. ها وراح يا بعيد ما يقولوا لنا. انتبه وياسين قرا كاع ما طاحش. ما طاحش. لا لا، هو راه يضل يقرا. الحاج انت ركبت الخيل ولا ما ركبتش؟ هذا سماوات قال. قول له ركبت الخيل ولا ما ركبتش؟ الخيل ما ركبتش عليه من عودات. ركبت وما كان ركوب ركبت. وامام بكري الحاج. هي من بكري سولو قول له وكنت ضريت. يا ويك تضريت من عينيك. يا عينيك ويك تضريت منهم. احنا راح وجرني عينيك. ويك تضريت وش بيهم؟ لا ولا صغير. قام كيما البتات الثقيلة دي يا نمشي رحت معاه نلعب. رزقت على خريط رحت نلعب على حقهم، راحوا قدامي هملت عليهم. كهملت عليهم في الحمان. كهملت عليهم طلع العياط القاتل نهار يبني في قبة، يبني في قبة هنا. أما لا طلع العياط هت الناس لقاني عمي يقولوا محمد بن علي لقاني كاين بطمع تم في واتم الحمد لله فيها الماء. هو فوق فارت راجل فارت باين عيل. هو لقاني قربني طابت هاك وهزني ودنا اللي توريك البرقة تحت مقدر تاع ماء خبطني فيه. لا هاك اللي متطابق خبطني فيها هاك فيه اتلبست منها. هدينا وقت وكبرت وعدت نعرف شوية كانوا ندرج هارب نخلة. لا كبرت شوية قال واحد الشيخ قال لي السيدي الازهري طبيب. نهار جانا لقى لي عمي هذا اللي لقاني قال له هذا إذا ما داويتوش يعمى. قال له.